بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. مفتاح مستلزمات الحلويات. جيناكم اليوم بهذا الفيديو، فيديو توضيحي، فيديو نوريو لكم بعض. اليوم حابين نهضروا نتطرقوا الامور تاع les gâteaux. اليوم بالضبط طوابع، انواع الطوابع اللي كاينه دركا. جاي رمضان وجاي العيد ان شاء الله، la préparation تاعو بدات، الناس بدات تحضر في روحها وتوجد في روحها، تشري تشوف شو اللي كاين شو اللي ما كانش، وتوجد روحها بطبيعة الحال الشهر تاع رمضان. الايامات الاخرين تلقى الكاطو، يخدموا الناس الكاطو. حبينا نوضح لكم بعض انواع الطوابع. اليوم نهضروا على الطوابع ان شاء الله، كما هادو. les sablés والغريبيه la plupart دي بزاف، هادو هما. عندك المقروض، عندك البقلاوه، هادو هما la plupart دي كاينين. هاي لك هاد النوعية، بعد هاد النوعية اخرى هادي ما شاء الله مقصوده. طبعا هذا خدمة للجهتين، فيه بعض الانواع، فيه الهلال، فيها المدوره. المدور هذا مقصود بزاف. هاي لك هذه ال carré، الكاريه بعد من المطلوبين ال carré. هاي لك ال cœur، القلب، بعد القلب هذا حتى هو يمشي ما شاء الله، م demandé بزاف، كامل يهضروا على ال cœur. وهذه الدمعة، هاي لك الدمعة. جبت لكم هذا الطابع شال بحال ال moule. هاليك petites tartelettes ولا tarte ولا، هاليك ال moule يصلح الحوايج بزاف، قادر تخدم حتى به les gâteaux ولا les macédoines ولا. هاليك النوعية هذه بعد، ترى هذه ما شاء الله انواع ما شاء الله. هاليك هادو بعد عجبوني، فيهم اشكال فيهم انواع. هاليك هاد النوعية بعد. هو بزاف les gâteaux تاع les sablés هما اللي مقصودين بزاف، هما اللي مطلوبين. راهم النساء يتفنوا فيهم، فيهم اشكال وانواع بزاف. هانيك اللي مطلوبين اليامات هادو les simples، simples مطلوبين بكثرة. هذه هي وحسب القدرة الشرائية تاع المواطن. بعد الناس ضعيفة، ما نشوفوش الانسان يشوف غير روحه منا ويقول هك وهك. هادو بعد الله ما شاء الله، هادو sablés دي ملاح. هذه الوريضه بعد دارت حالها، هذيك الوريضه هذه ولا المدور هذا، المدور هذا هاك اللي قاطع تاعو يجي مرشوم تحل هكذا هكذا. وعندك هذه بعد حتى هذه مليحة عجبتني. هانيك وهادو ندي صغار، هادو هانيك صغار، يعني انواع ما شاء الله. يعني يجيوكم لهادي. هاي الناس كانت تخدم بالاخرى اسمها les soufflés، كانوا يخدموا les soufflés بهادو la plupart، هادو les soufflés المعروفة القديمة. يبا الخطرة هادي جبنا لكم هادي السفلي، فيها اشكال بعد، فيها هكذا ورده، وفيها ال cœur. ال cœur ال cœur ال cœur مليحة يعني، والله مليحة ال cœur. هاليك ال cœur، ال cœur ما شاء الله. وهادي معمول، ها شكل ورده معمول. هاوليك المعمول بعد، هاليك معمول. المحب les donuts، donuts هاليك اللي يحب يدير les donuts. هاني بعد ها نجيتكم من هنا للمقروض. المقروض هاوليك الكريستال. وهذا بطبيعة الحال يعرفوه الإخوة والأخوات، هذا دي بكري دي قديم l'ancien. أنا حبيت نوري لكم هذا الحطب، طابع اللي داير حالة اللي نبغيه، هذا هو الطابع اللي نبغيه انايا. شوف الله يبارك الرشمه كي دايرة، طابع اصيل يعني ما تلقاش يعني خوه، يعني ها خدمة مرشومه متقونه، خدمة اليد، خدمة الناس حرفيين تاع الجزائر ديالنا، يخدموا خدمة نظيفة. ها الاشكال فيهم الله يبارك، فيه اشكال وانواع ما عندي ما نقول لك، بزاف بزاف بزاف. انا اخترنا لكم ساعة ساعة نجيبوها، كي نلقاو حاجة مختلفة على اللي كانت عندنا نجيبوها، chaque fois نبدلو. هاليك هذه جديدة، بعد هذه رشمه جديدة، وكاين الرشمه هذه بعد جديدة، خطره هذه خلينا هذه، ها حتى هذه مليحة شابه، هذه شوف المقروطه تاعك كتخرج، هذه بعد قلت لكم جديدة. هايدا هذا الطابع، هذا طوابع تاع l'alphabet، الحروف من ال A لل Z، A B C D. هادو les gâteaux تاعكم، يصلح في اعياد الميلاد، يصلح في les gâteaux، المهم في كلش. هادو مصوني عليهم بزاف الناس، قالوا لي عليهم، قلت لهم خطره جاية نشوفوهم لقيناهم. وعندك هذه هاي جماعة البراج، طابع تاع البراج، اللي ما يحبش البراج تسمى ما كلا والو. البراج اخوتي ما شاء الله، هذا بعد الطابع مليح، انا عجبني. شوف الطابع هذا قدا فين، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، ست طوابع في طابع واحد. هاليك هذا mélange ما شاء الله. وحبيت نقول لكم على الطابع هذا، هاليك عجينة السكر ولا الشيكولا. شوف الطابع هذا قلت حبة واحدة. هاليك هذا، شوف وعليكم السلام.